تفضلي. ست منار، حضرتك ما هيك؟ ايه أنا منار. أنا خديجة، زوجته السابقة لحمدي. فيني أقول لك إنه شيرين ما بقى بتخوف وريحنا راسنا منها. أنا ما بدي ترب على أي حدا من معارفي. امرأة لساته عم يفكر فيني. يومياً 6:45 المساء على MTV.